برضه إحدى الأخوات من العراق بتسأل إنها عندها كُحّة وأخدت دوا وما استفادتش، هل الكُحّة تؤثّر على الجنين؟ زي ما اتكلّمت عن موضوع العطس، برضه باقول إن الكُحّة أول حاجة إن علاجها ما جابش نتيجة، لإن كتير جدًا منكم بيعتقد إن الكُحّة سبب واحد فقط، لأ الكُحّة ليها ألف سبب، وفي كُحّة ناشفة وكُحّة ببلغم وكُحّة بسبب عدوى فيروسية وكُحّة بسبب عدوى بكتيريا، لذلك ممكن تاخدي دوا ظنًا منِّك إن الدوا ده هو علاج للكحة، وهو ممكن يكون علاج لحاجة مش هي اللي عندِك، فلازم كشف عند الطبيب. الكحة مش هتؤثر على الجنين بشكل مباشر، ولكن لو هتولدي قيصري وقربتِ تولدي، الكحة هتؤثر على الجرح القيصري. الكحة ليس لها تأثير مباشر على الجنين، ولكن التأثير من العدوى إذا تفاقمت عندِك ولا قدر الله وصلت للجنين.